لا تتفاجئون. اي نعم، هاي بقلاوة، بس مو مثل اللي تعرفوها، أو يمكن مسويها مثلي، ما أعرف بعد. ما بيها لا طبقات ولا لفات، هي بس طبقة واحدة من عجينة البقلاوة، شوية زبدة وخلطة مكوناتها بالكابشن، ولا أروع. كل لقمة تاكلوها توديكم العالم ثاني. مقرمشة من برا وكلش طرية من جوا، والريحة ما أقول لكم تخبل. سويتها بأبسط المكونات وطلعت شي كلش فاخر، ولا دوخة ولا تعب ولا فرن ساعات. جربوها وكتبولي بالكومنتات شو رأيكم بيها. فوالا، عليكم بألف عافية.